يا حماس، انا هموت واعمل حمام يا اوشا. طب روح يلا المبنى اللي جنبنا ده، بس خلي بالك من نفسك بسرعه. سعد سعد عمري وعشق الحاجة. ده ايه ده؟ مصباح سحري؟ معقولة يكون زي بتاع عالي كتير ده ولا ايه؟ انا هجرب اخرجه 3 مرات يمكن يطلع بجد وحقيقي. ده شكله غريب جدا. شبيك لبيك، المصباح السحري بين ايديك. ايه ده؟ ده الموضوع طلع حقيقي. انت شكلها هتلعب ولا ايه؟ طب بقول لك ايه بقى، طب انت جبني، انا عايز حاجه اتفرج ولا كتير، انا عايز فلوس وعايز عربيه وعايز فيلا وعايز اللي ما اشتركش من القناه يشترك، ولا بس لايك للفيديو ده يدوس لايك. شكرا يا حبيب قلبي. حيلك، هو انت فاكرني مصطفى الآغا؟ هو انت اخرك معاه 3 امنيات. يا عم عادي، اللي يجي منك احسن منك، بس انا لازم اكتبها لك الاول. انا عايزك تطلعني لنجوم السما. ايه ده؟ الله، انا عايز افضل كده على طول. ايه ده؟ انا رجعت الارض تاني. بس بقول لك ايه، ده احنا شكلنا هنعمل حاجات جميله بالمصباح ده.